الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ من ديما كنسمعوا القصص على الجنون والرعب والاشباح. انا من دوك الناس اللي كانوا كيسمعوا القصص وكنقول هادشي خارق، فهمتي؟ ما كنتيقش. انا كنامن بالجن انهم مذكورين في القران، ولكن ما كنتيقش، نقول هادو راهم مطلعين عليا وكذا. ما كنعرفش واش هادوك الناس كيكذبوا ولا كيقولوا الحقيقة بصح. حتى لواحد النهار وغتوقع لي انا قصة مع الاشباح، ولا سميهم كما بغيتو، قصة حقيقية. بما انك ما كتامنش، ماشي ما كتامنش، كتامن ولكن ما كتيقش بنادم كيقول لك داكشي، بحال شي واحد تيجي يعاود لك شي قصة كتقول راه كون راه كيحلم ولا شي لعيبة، ولكن ملي كطرى لك كتقول احباس المعلم، اش هادشي؟ هذه هي القصة ديالنا اليوم، ولا story time سموها كما بغيتو الاخوان. واحد اليوم من الايام الجميلة، وداك النهار سبحان الله حاولت نعس معطل. مع داك النهار ملي كنت نعس بكري normal، باش كانت القراية وداك الشيء، فهمتيني؟ ملي كتكون صغير يعني الدار كيفرضوا عليك تنعس بكري. ديك النهار ما عرفتش ديك الساعة، فهمتي؟ بديت ديك الساعة ولا عندي تليفون كنبقى مقصر اللعاب اللعيبات، بقيت سهران الدار كاملين ناعسين، فخرجت شي التليفون مقاصر. هذوك الالعاب اللي كنت كنقصر، عارف واحد اللعبة ديال واحد الموتور كنت طالع في الجبال، واحد اللعبة ديال موزات حمراء كنت كتشير، اللعاب ديال فهمتي ديال شحال هادي. بقيت ديك النهار فهمتيني اللعيبات، واحد شوية قال لي عقلي، قال لي غطلع للسطح. ديك الوقيته كان شوية الصعب فهمتيني، كان سميتو كان يلاه غيدخل بحال نقولوا الصيف غيدخل، كان الصاد. قلت نمشي فهمتي نمشي للسطح ندير كريسه ونبقى مقصر. راكم عارفين دوك الاجواء ديال الليل من فهمتي السماء وكذا والنجوم، وانت كتقصر بوحدك واحد الجو واعر يا سلام. والخصوص اللي كان عندك شي حاجة تقسى ولا شي اتاي ولا شي لعيبة، واحد الاجواء الدراري والله تا واعر بزاف. المهم هزيت واحد الكرسي ديال البلاستيك، ديتو للسطح، السطح خاوي حيت دابا حنا السطح اللي كنا فيه جيران فهمتيني متكنين، ولكن السطح فهمتي بحال كتقول السطح دار، بحال دوك الحيوط كبار الجيران وسطحنا بحال ما كم. المهم ما تفهموا فاهموا ولا ما تفهموش. جالس كنقصر الكرسي ديالي، ديت معايا واحد شوية الماء، قريعه صغيرة ديال الماء عمرتها من الروبيني. صافي جالس كنقصر فرحان، كانوا عندي دوك les aides الخيط بحال هادو. صافي شوية قال لي عقلي، قال لي حط تليفونه في خدي، بقى تشوف في السما، تامل في النجوم، تامل في مخلوقات الله سبحانه وتعالى. حطيت تليفون ولا كنسمع شي تخرشيش. حنا في السطح ما كنا مربين ديك الساعة حتى حاجة، لا كلب لا مش لا فرخ لا دجاج لا والو، ما مربين والو في السطح. وني السطح كبير والسطح ما كاين فيه حتى واحد، زعما شي واحد تيبان في السطح شي حاجة كاين فيها راسي. سمعت شي تخرشيش، انا ديك الساعة كنت صغير تنويت، قلت شوف انا نجلس، درت دوك les aides، درت واحد المزيكا فهمت، بقيت كنتمازك زعما ما كاين والو. خفت حيت دابا الدروج فيهم الظلام باش تعاود تهود، كانت البوله ديك الساعة ما عرفتش محروق ولا لا، باش تعاود ترجع للدار لتحت. والتليفون قريب يديشارجا، وفي الاول ما طلعش غير بالفلاش ديال التليفون، يعني في الاول كنت كطلع ساهل، حيت انا ما يعني في السطح ديما كنطلع ليه، عمرو وقعت لي شي لعيبة بحال هكا. ملي سمعت ليش خرجت لا والو، ولكن دابا ملي سمعتو ضروري غتجيني الهبطه صعيبة، هادشي راه logique. صافي عاود زدت لعبت شوية، التليفون قريب زعما يطفى، خاصني ضروري نهود باش يتشارجا فهمتي، باش غادي زعما نلقاه مشارجي اللعيبات. حيت les aides كنسمع نفس التخرشيش بصح، نفس التخرشيش. كنت انا كون راشي مش طالع ولا شي لعيبة، واصلا السطح حنا كان باين باش تعرف، يعني السطح ديك الساعة ما كانوش باينين فيه شي لعيبة، يعني السطح كامل تصيصه والشراجم صافي طلع، يعني السطح كان مظلم ما مضويش فيه شي بول غير الزنقة طلع. واحد الوقيشه كنسمع خطوات ديال بنادم غادي، خطوات ديال بنادم غادي بحال هكا. ديك الساعة عرفتي باش حسيت الدراري لحمي تشوك وبحال تكروفيت، ما قادش نوض ما قادش نغوت، مشيت غوت فيق داركم يقول اش كدير انت، اش طلعك للسطح هادي. خفت واحد الخوف واحد الرعب الدراري عمرني حسيت به في حياتي يا صاحبي. دوك الخطوات ما بقاوش كيتسمعوا ليا، بحال غنقول لك بحال شي واحد غاري غاري بحال شي عود غاري وغادي كيبعد داك الصوت. صافي قلت شوف، قلت عندك جوج حلول، يا اما غتوقع لك شي حاجة يا اما غتحاول تهود، حيت صعيب تروح تهود فيه الظلام خفش، ولكن تحاول تهود. صافي بديت غادي غادي بشوية كنتسلت ونهود من الدروج. عرفتي واحد التهويده العويطه من داير الدروج، ما عرفتش كره كركب ديك الساعه، ما عقلتش. هودت مشيت نيسان نعست، نيشان مشيت تلاحيت، حطيت عليا مغطى، مخلوع مخلوع مخلوع، والدار كاع ناعسين. شي واحد زعما فهمتي تدوي معاه تقول لي ناري اش وقع ليه، كلشي ناعس. من تما الدراري وليت ما كنقدش نطلع السطح ملي كنت صغير، حتى دازو اعوام. يعني هاد البلانيط راني ما عرفتش واش جنون و100% غيكونوا اشباح، ما يمكنش الدراري في الليل تكون يتحرك. الجيران سطوحاتهم بعاد اصاحبي. هاد القصة خلاتني هنا ملي شي واحد يعاود لي شي حاجة خارقة نتيق، حيت انا طرات لي دابا حاجة خارقه. وراه عندي الدراري بزاف ديال القصص مع الاشباح، راه بغيتو نعاودهم لكم. ما عنديش لا قصص وقعوا لي في صغري. علاش انا زعما كنبغي نعاود هادشي ديال الاشباح؟ ماشي حبا، ولكن بزاف ديال القصص عندي معاهم.